هي دي بقى اللوكاندا اللي انت عرفنا بيها. انت شفت؟ تعالى بقى عشان نشوف. ايه ده؟ هقول لك ايوه هو ده اللي ضربني. هي دي الجثه المعفنه اللي كانت مرميه هنا. واضح انه واحد من التشكيل العصابي. قول القضيه خلصت. ايه ده خد ايه انت بتستعجل ليه؟ عايز يروح يجيب العيال من المدرسه. يا عم ما تقلقش عليهم خير، بس خلص لنا القضيه انت مين يا انا يا فندم انا مسحت الدم ايه ده ايه اللي جابك هنا يا هدى؟ انت تعرفه؟ امال ايه ده؟ هدود اللي شغال عند اكرم بيسع باللوكاندا. دلوقتي بقى اللي شغال عند اكرم بيسع باللوكاندا. ده شرطك؟ مش ده شرطك؟ ماشي. واضح انه تشكيل عصابي بمعاونه ناس شغاله في قلب اللوكاندا. قولوا القضيه خلصت. خد انا هجيب لك العيال، بس اقعد معانا شويه. ماشي. استنى، تعالى ده هدود هنا ايه يا حاج رمضان؟ فين يا ال 100 جنيه يا؟ انت لسه فاكر؟ لسه فاكر؟ ده هم فاكرين. انا رحت لحد الشرقيه. اسمها الشرقيه. ايوه ما انا رحت، ما طلعتش الشرقيه، دي طلعت الشرقيه. والله ايه اللي حصل؟ انا شفت حاجات. الفرخه مالها؟ طلع مش إلها اوراق. الله الوكيل. والله مش مصدقني؟ ما تيجي نروح الشرقيه سوا. 100 جنيه فين يا قد ما تتوهنيش؟ 100 جنيه؟ عاوزها؟ ولا مش عاوزها؟ عاوزها. طب حاضر. ومش إلك دعوه. ومش إلك دعوه. لحظه واحده يا هشام. يا شايلها في دماغك يا معفن. ما عنديش جيوب. شاف بزار عامل ازاي؟ خد 100 جنيه. هات يا 100 جنيه. يا عم خلينا في موضوع مين ده. تعالى بقى انت جربان. مين ده بقى؟ تعالى هنا. تعالى وايه هنا. ده؟ مين ده؟ ده عصام. ايه؟ عصام؟ ده تشكيل عصامي بقى. انا لازم امشي. يا عم استنى بس. لا امشي سيبه. لا خلاص هنكمل القضيه. سيبه ده القضاء. استاذ اشرف هيتصرف. بس فيها بعد. عصام تشكيل عصامي. ايوه والله احييك على البعد. الحمد لله. ما تكرروش بقى. اخر يوم ليه معايا. بصراحه انا اللي قايله مين له. ده عصام. عصام ابن خالتي. ما كانش لاقي حته يتوه فيها، فقلت يجي يقعد يومين في حته فاضيه انت جايب قرايبك هنا اللوكاندا. اعمل ايه طيب؟ ده ملجأ يا جايب معلش، قرايبك. قلت أعمل وانت خير. ما لقيتش غير الاوضه دي اللي تنزل فيها. ما انا لقيتها انضف اوضه في القوايد اللي هنا. قوايد. انت كمان ليك طلبات يا معفن. امال ايه اسمها؟ اوعى كده اوعى كده. اتفضل يا اوعى فندم. كده بالكاتشب اللي على وشك ده. لو سمحت يا فندم. ايوه. انا ماسك وصولات امانه على اخويا وعايز حضرتك تجيب لي حقي. بلغ عليه. ايوه الحق. ايه ده؟ معقوله يا اكرم هتشتكي اخوك الكبير اللي رباك ويا مسير؟ بلاش كدب. انت ما بتسهرش، بتنام بدري. ايه يا عم انا مديك ورق بردي. ايوه. الايصالات فعلا سليمه يا رمضان. هتدفع ولا تتحبس؟ امري لله. هتحبس.